السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الشابتر 3 اللي هي تيوريم دي باز اي موديليزاسيون دي ريزو لينيير. غادي نشوفوا فيها اول حاجه لي لوا كيرشوف اللي كينقسموا لنا جوج. بروميير لوا هي لوا د نو، دوزيام لوا هي لوا د مايل. مي قبل ما نهضروا على هاد لي لوا غادي ندير واحد سيبوزيسيون اللي كتقول لنا باللي لي كوندكتور كي اسور لي ليزون انتر لي كومبوزون سون بارفي. اش كيعني لنا هادشي؟ كيعني لنا باللي دوك لي كوندكتور، يعني لي فيل كوندكتور اللي كنستعمل انا في لو سيركوي ديالي راهم سون ريزيستانس. هادشي اللي كاين بالنسبه للسيبوزيسيون. دونك نبداو باللوا الاولى اللي هي لوا دي نو. مي قبل نعرفوا شنو هو لو نو. قلنا ان نو Donc, un nœud est un point de connexion entre plusieurs dipôles, éléments, et les se vont matérialiser sur un schéma par un point lors de connexion de deux conducteurs. Donc, le blanche هو واحد لو نو، يعني عقدة أنه كيترسم لنا شكل بوان بحال هكا اللي هو نقطة ما بين هاد لو فيل كوندكتور مثلا هكا مثلا شي حاجه بحال هكا. دونك عندنا هنا ان فيل يعني 4 ديال لي فيل كوندكتور، وهذا كنسميوه ان. داكوغ. دابا نهضروا على لا بروميير لوا، يعني لوا د نو. اش كتقول لنا هاد لوا د نو؟ الا كانت هذا اي 1 وهذه مثلا اي 2، داكوغ، هذه سموها دي هكا اي 3 وهذه اي 4. لا لوا د نو اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بلي لا سوم ديال لي اي كا كيساوي 0. ولكن كاين واحد الشرط انه الى نعتبروا مثلا هادو اللي داخلين لهاد لونو، يعني الاي 1 الاي 2 الاي 3 راهم بوزيتيف، ولداك اللي خارج يعني الاي 4 نيجاتيف، ولا نعتبروا ان الاي 4 اللي خارج راه بوزيتيف، والاي 1 الاي 2 الاي 3 اللي راهم داخلين نيجاتيف. يعني الاهم اللي بغينا نعرفوا انه لو سيني ديال اللي داخلين خاص يكون العكس ديال لو سين ديال اللي خارجين. هذه الطريقه الاولى اللي نقدر نحفظوا بها هاد اللوا. الطريقه الثانيه لا سوم ديال لي اي اللي داخلين، دونك كتبوا هنايا، كتبوا هنا اونطري، كيساوي لا سوم ديال لي اي اللي خارجين سورتي. داكوغ. دونك هنايا يعني يعني راه نفس الحاجه. لا سوم قلنا ديال لي اي بحيث هادو اللي داخلين راهم بوزيتيف كيساوي يعني زائد هذا اللي راه نيجاتيف، دونك غدير ليه موان طاق. فاش غنردو الجهه الاخرى غادي يجينا بوزيتيف. يعني نتا على حساب كيفاش باغي تحفظو. يا اما تحفظ هاد لا لوا انها شنو سميتو، انها لا سوم ديال لي ايكا كتساوي 0 بحيث انه لو سيني ديال اللي داخلين هو العكس ديال لو سيني ديال اللي خارجين، ولا تحفظوا بحال هاد الطريقه، يعني لا سوم ديال لي اي اللي راهم داخلين كيساوي لا سوم ديال لي اي اللي راهم خارجين. هذه بالنسبه للوا الاولى. بالنسبه للوا الثانيه اللي هي لوا د مايل، قبل ما نهضروا عليها شنو هي، نهضروا بعدا شنو هي مايل. دونك قلنا ماشي نصاوب شويه هادي. قلنا une maille est un contour fermé constitué par une section de branches mais ne comportant jamais deux fois la même branche et ne passant jamais par le même nœud. البلان هو انه واحد المايل يعني واحد الكونتور فيرمي بحال هكا مثلا، بحيث ان هادي راه مايل، ولكن منعاودش مثلا الا بديت من الأ غادي نمشي من الأ بي سي دي ونرجع للأ. دونك من الأ حتى للأ بلا ما نعاود واحد لون. مثلا لو كان يكون هنا مثلا واحد بحال هكا، ما نجيش بحال هكا ا سمي هادي او هادي اف مثلا هكا ا او بي سي اف او الأ. دونك هاني كنعاود هادي ما خصهاش تعاود، يعني اما غنجي بحال هكا واما هكا. هادشي اللي كاين، يعني من الأ للأ كاين جوج طرق.
دونك هذه هي مايل، يعني واحد لو كونتور فيرمي. دونك كونتور فيرمي هذه هي اول حاجه، يعني كنبدا من الا وكنرجع للأ، ولكن بلا ما نعاود داك شنو سميتو، بلا ما نعاود ديك لا برونش جوج المرات. يعني حدي بديت من واحد لو نو طق نرجع ليه، ولكن بلا ما نعاود دوك لي نو الاخرين. ماشي مثلا طاق لا، صافي. هذه هي مايل. دونك بالنسبه لمايل هادشي اللي كاين. دابا غادي ندوزو للواد مايل. الواد مايل اش كتقول لنا؟ كتقول لنا الواد مايل مثلا هادي U AD، داكوغ. اليو ا دي هادي اليو سي ا، هادي اليو بي سي، هادي نديرو هاد المرة بحال هكا، هادي اليو بي سي، وهادي نسميوها نيشان هكا اليو سي دي. اش كتقول لنا بالنسبة بالنسبة للواد مايل؟ اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بلي لا سوم ديال لي يو كا ايكالا زيرو. ولكن شنو هو هاد يو كا؟ اول حاجه كنديرها هي انه كيكون عندنا واحد لو سيركوي. هذاك لو سيركوي ديالي كندير لو كورون منين دايز طق طق طق، كندير لو كورون. علاش كندير لو كورون؟ باش كنشوف دابا لو كورون كندايز هكا مثلا، كنشوف الا كانت يعني دي بول اللي هو باسيف غادي ندير الاي بحال هكا، سينو يعني دي بول اكتيف غندير الاي بحال هكا. انا كنهتم بالاي. دونك فاش غنرسم هاد الاي؟ دابا هنا عندي مرسوم هاد الاي هكا، مرسوم. دونك شنو غادي ندير؟ غنختار واحد المنحى اللي هو نعتبره بوزيتيف، مثلا نختار المنحى ديال اليو اد دي هو اللي بوزيتيف، ونبقى ماشي في داك المايل. دونك من هنا وانا ماشي. فاش غادي نبقى ماشي الا لقيت منحى يعني في نفس المنحى دونك نمشي بحال هكا اليو اد دي طق نفس المنحى، دونك زائد اليو سي ا طق نفس المنحى، زائد اليو بي سي طق منحى معاكس. دونك هنا غادي ندير ناقص اليو بي سي، داكوغ. عشان طق منحى معاكس يعني ناقص اليو سي دي، هادشي كامل ايكالا زيرو. هذه هي الواد مايل. دونك من بعد ما شفنا الواد كيرشوف وشفنا داك التمرين، دابا غادي ندوزو للتيوريم دو سوبربوزيسيون. بالنسبه للتيوريم دو سوبربوزيسيون، لاش صالح لينا هاد لو تيور؟ مثلا عندنا واحد لو سيركوي، بحيث داك لو سيركوي فيه جوج ديال لي جينيراتور، كو سا سوا دو طونسيون ولا دو كورون على حسب التمرين. انايا واحد لا برونش محدده، بغيت نعرف مثلا لانتونسيتي دو كورون اللي دايزه فيها، بحيث الاو 1 مع الاو 2 بجوجهم مفعولين. ولا مثلا الا كانوا دي ديبول باسيف اللي عندنا الاو 2 مع الاي 1 عندهم علاقه، يعني هذاك لا طونسيون او بورن ديال داك لي ديبول اللي كاينين تماك نقدر نجبدهم بدراري ديك الاي، دونك ما كاين حتى مشكل. ولكن سوبوزيسيون كيعتمد بزاف على لانتونسيتي دو كورون. دونك بالنسبه للسوبوزيسيون نكتب لي لانسي وابخي نشرحها. داك. Donc, بالنسبة للانسي تتقول لنا le courant I qui circule dans la branche d'un réseau électrique linéaire peut s'écrire comme la somme des courants électriques impose chaque source de puissance, يعني chaque générateur électrique dans cette branche comme s'il était seul. Donc البلان كيف ما قلنا انه واحد لا برونش، يعني بحيث عندنا جوج ديال لي جينيراتور مثلا، دونك سوبوزيسيون عندنا جوج ديال لي جينيراتور، وانا بغيت واحد الاي. دونك دابا فاش كنبداو بجوج ديال لي جينيراتور، ممكن يكونوا ثلاثه، ممكن يكونوا اربعه. دونك كيف ما قلنا عندنا واحد لو سيركوي، وهذاك لو سيركوي بغيت لو كورون اللي كيدوز ليا في واحد لا برونش ا بي. دونك كيفاش غادي ندير نعرفو؟ هذاك الاي راه كيساوي ليا لا سوم ديال لي اي، بحيث الاي الاولى هي اللي كتكون في ديك لا برونش فاش كيكون عندي غير واحد لو جينيراتور مشعول، يعني نسميه او 1. عاوتاني الاي الثانيه هي ديك لانتونسيتي دو كورون اللي كتكون عندي فاش كيكون عندي غير الاو 2 اللي راه مشعول بوحدو، بالنسبه للاي 3 بالنسبه للطقطق. دونك نديرو مثال باش نفهمو واش كنقول.
داكوغ. بالنسبة لهاد المثال اشنو عندنا جوج ديال لي جينيراتور، واحد دو كورون زائد أنه يعني هذا اللي دو كورون راه إيديال. داكوغ. دونك الأو دو كورون زائد إيديال نكتبوها. بالنسبة للأو1 هو جينيراتور دو تونسيون ولكن نون إيديال. داكوغ. من بعد نفهمو علاش. دابا شنو قلنا هاد الإي اللي دايزه لينا في لابرونش ا بي بحيث الأو1 مع الأو2 بجوجهم مشعولين، بغينا نعرفو شحال كيساوي لنا. دونك كيفاش غادي نديرو لها؟ قلنا هاد الإي غادي تساوي ليا الإي بريم زائد الإي سكوند. هاد الإي بريم هي الإي يعني لانتونسيتي دو كورون فاش ما كيكونش عندي هاد الأو2، ياك؟ و الإي سكوند هي لانتونسيتي دو كورون اللي دايزه ليا في لابرونش ا بي فاش ما كيكونش عندي هاد. دونك فاش ما كيكونش عندي كنسميوها كنباسيفيو هذاك الجينيراتور. دونك باش نعرف شنو هي يعني فاش نهضر على نباسيفي واحد الجينيراتور خاصني نعرف اول حاجه واش ايديال ولا ماشي ايديال، واش دو كورون ولا دو طونسيون. علاش؟ الا كان ماشي ايديال دونك بلا ما نفكر غادي نعوضو فاش نبغي نباسيفي غادي نعوضو بريزيستونس، يعني ديك الريزيستونس دو فويت. داكوغ. بلا ما نفكر غادي نعوضو بها. مي الا كان ايديال خاصني نشوف واش دو طونسيون ولا دو كورون. الا كان دو كورون غادي نعوضو بانتربتور يعني انتربتور اوفير. دونك نكتبوها هنا ايديال. دونك قلنا نون ايديال نيشان غتعوض بريزيستونس دو فويت. ايديال فيها جوج، دو كورون دو طونسيون. دو كورون غادي نعوضو بانتربتور اوفير، دو طونسيون غنعوضو بان فيل. داكوغ. دونك نجيو نخدمو التمرين ديالنا ونشوفو شنو غادي يطرا. بالنسبه للاي بريم دونك اش غادي ندير؟ غادي نشد هاد لو سيركوي بحيث الاو2 نباسيفيه. انا عندي الاو2 راه يعني ايديال و دو كورون. دونك ايديال ما غاديش نعوض بريزيستونس دو فويت، وفاش غادي نجي نعوض غادي نرد راه انتربتور اوفير. انا الا ولات عندي هنا انتربتور اوفير اش كيولي لي هادشي؟ دابا تخيلوا معايا هنايا انتربتور اوفير دونك لو كورون ما غاديش يدوز ليا يعني او بورن ديال هاد الجينيراتور. الا ما دازش ليا داك لو كورون اللي جايه من او 1 دونك حتى هادي نفس الحاجه ما غاديش يدوز ليها، يعني الاو 1 غادي تمشي بحال هكا يعني هاد الاي اللي غادي تكون خارجه من هنا سميوها هذيك الناس سميناها اي. دونك سميوها واحد مثلا بتيت اي. داكوغ. هادي نسميوها واحد بتيت اي. دونك هاد البتيت اي هي اللي غتكون ماشي هكا، وتصدق لنا البتيت اي هي الكرون اي حيتاش هذا سيركوي اوفير. دونك الاي بريم هي البتيت اي. بقى لي نعرف شنو هي هاد البتيت اي. دونك كيفاش نعرف هاد البتيت اي شنو هي؟ كاين جوج طرق. يا اما نشوف بلي الاغ 1 مع الاغ راهم اون سيري، دونك ندير ديفيزور دو طونسيون، ندير ديفيزور دو طونسيون. وفاش ندير ديفيزور دو طونسيون هذيك اللي او بون ديال الريزيستونس نقسمها على الريزيستونس ونلقى هاد الاي شحال كتساوي. هذه الطريقه الاولى. بالنسبه للطريقه الثانيه غادي نشد الاغ 1 مع الاغ 2 غادي نشوفهم راهم اون سيري. دونك ديك الساعه غادي نعوضهم واحد الريزيستونس ايكيفالونت اللي هي الاغ 1 بلس الاغ، وهذيك الاغ 1 بلس الاغ فوا هاد الاي غادي تكون تساوي ليا الاو 1. دونك الا بغيت الاي هي الاو 1 سور الاغ 1 بلس الاغ. دونك هاد الاي راه هي الاو 1 sur le R1 plus le R. داكوغ. دابا هذه بالنسبه للطريقه الاولى. هاني لقيت الاي بريم. دونك باش المهم غادي يكونوا شي وحدين يسولوا على الطريقه الثانيه. بالنسبه للطريقه الثانيه دونك كيف ما قلنا عندنا ديفيزور دو طونسيون. كيف ما قلنا في ديك الحصه ديال ديفيزور دو طونسيون قلنا بلي
كيتستعمل غير الا كانوا لي ريزيستونس اون سيري. عندنا الار مع الار ان راهم اون سيري، دونك اليو اللي انا بغيتها، اليو الاي يعني اليو اي اللي هي اليو كتساوي ليا الار اي اللي هي الار سور الار ايكيفالون اللي هي الار ان بلس الار فوا داك اليو اللي كيجمع هذيك لا برونش كاملها اللي هي الاو ان. داكوغ. دونك انا اش بغيت الاي اللي دايزه لي هنا، دونك الواد اون الاي كتساوي الار فوا الاي، يعني هادي غنقسمها على ديك الار، يعني غنقسم على الار، فاش غنقسم على الار طاق هادي غتمشي تولي هي الان سور الار ان بلس الار، دونك نفس الحاجه اللي كنت لقيتها في الاول. دونك دابايا لقيت الاي بريم، بقات لي الاي سكوند. بالنسبه للاي سكوند غادي نلقاوها من بعد ما باسيفينا داك الجينيراتور او ان، وبغيت نعرف الاي سكوند هي يعني فاش كان نباسيفي داك الجينيراتور او ان، الاي سكوند هي لانتونسيتي دو كورون اللي غادي تولي كتمشي ما بين لو ا و لو بي، يعني في ديك لا برونش اللي فيها ريزيستونس ل ار، بحيث غير الاو 2 اللي مشعول. دونك اشنو قلنا حنا على الاو 1؟ قلنا بلي راه الاو 1 واحد الجينيراتور دو طونسيون نون ايديال. قلنا نون ايديال باق ما تفكرش عاودها بديك الريزيستونس اللي بلاصتها. دونك الا جيت نعاود نرسم الشكل ها كيفاش غنرسمو. دونك اسمح لي ما رسمتش الشكل بالنسبه الاول، ولكن باين انترابتور اوفر طاق ماشي يدوز ليا. دابا الشكل الثاني، بالنسبه للشكل الثاني هذا او 1 غادي نجي غادي نعاود بلاصتو بريزيستونس ار 1 ار 1 ار 1 الار R2 E2 طاق. دونك دابا بقى لي نعرف هاد الاي سكوند هادي، هاد الاي سكوند اش غتكون تساوي ليا. دونك اشنو غادي نديرو؟ عندنا واحد لو كورون جي من هنا نسميوه بيس اي، دونك نفس الحاجه بيس اي غيوصل لي هنا، فاش غيوصل لي داك لو بوين ا غادي ينقسم لي على جوج، نسميو هادي اي ان وهادي الاي سكوند. داكوغ. دابا اول حاجه بالنسبه لهاد الاي شحال كتساوي ليا، بالنسبه للاي شحال كتساوي اش غادي ندير؟ انا رد الشيما ديالتي بحال هكا، جينيراتور فيها غير هاد الاي وفيها هادشي اللي ما كتش معطيانا، حيتاش هذا جينيراتور دو كورون، يعني هو كيمتاز بديك الاي كتكون كونستانت كي كو سو لو طون، يعني غيكون عاطينها لنا، ولكن دابا انا كنخدم التمرين بحيث ما عاطينهاش لينا. دونك انا بغيت نعرف هذيك الاي، انا ندير لها واحد الريزيستونس ايكيفالونت، وهاد الريزيستونس ايكيفالونت اش غادي تساوي ليا؟ غادي تساوي ليا اش غيكون عندي الار 1 مع البتيت ار 1 راهم اون سيري، يعني الار 1 بلس الار 1، دونك نجي نكتبها هنا الار 1 بلس الار 1 هادي راهم اون باراليل مع الار، دونك فوا الار سور الار 1 بلس الار 1 بلس الار، وهادشي اون سيري مع الار 2 دونك بلس الار 2، دونك هذه هي الار ايكيفالون. داكوغ. دونك بقات لي الايش غادي تكون تساوي، دونك كيف ما قلنا الواد مايل زائد الواد اوم غادي تعطينا هنايا هي داك الاو 2. الا كانوا عطينا الاو 2 شحال كتساوي؟ سينو غادي تكونوا عطينا ديجا الاي، دابا كنخدموا على اساس عطاونا الاو 1 وعطاونا الاو 2 وعطاونا لا ريزيستونس، ما عطاوناش هاد الاي اللي خرج لنا ما بين من الاو 2. داكوغ. دونك هي الاو 2 سور الار ايكيفالون، بحيث الار ايكيفالون هي اللي حسبتها هنايا. انا لقيت هادي، انا فاش لقيت هادي بقى لي نعرف هادي يعني الاي سكون شحال كتساوي. دونك سهله صافي، من بعد ما لقيت الاي اللي خارجه ليا من هذا الجينيراتور بقات ليا الاي سكوند. دونك الاي سكوند اش غادي نشد هاد المايل هادي اللي هنا، دونك هادي ا نسميها هادي بي هادي سي وهادي دي مثلا. انا الا بغيت غادي نشد هاد المايل وغادي نطبق عليها الواد مايل. اول حاجه الاي فين غتكون ماشيه غتكون طالعه، هادي لو كورون جاي هكا يعني هادي غتكون هكا، دونك هادي هي الاو 2 وهادي بطبيعه الحال الاو طالع هكا. نختار من حل موجب هو هذا، غتجيني الاو 2
طق ناقص الأو دو، دونك طق ناقص الأو، هاد ناقص الأو غادي نرد على هاديك الجهة الأخرى اللي هي الأو، وهاد الأو ديالي اش غادي تساوي ليا؟ غتساوي ليا ديك الآر فوا الإي سكوند، وأنا بغيت الإي سكوند يعني غنقسم هنا على الآر، دونك هادي هي الإي سكوند. دونك هنايا الإي سكوند غادي تساوي ليا الأو دو ناقص الأو دو سور آر، دونك بقات لي هاد الأو دو شناهي؟ الأو دو هي الآر دو، نكتبها هنا، الأو دو هي الآر دو فوا ديك الإي، والإي ديجا حسبتها شحال هي، دونك لقيت الإي سكوند. اش غادي يبقى ليا؟ غنرجع لهاد العلاقة الكبيرة، دونك نديرها بحال هكا، عندي الإي بريم اللي هي لو ان سور الار ان بلس الار، وعندي الإي سكوند اللي هي لو دو موان الار دو فوا الإي، بحيث الإي هي الأو دو سور الار إيكيفالون، الار إيكيفالون هي هادي اللي حسبتها هنايا، هي الار ان بلس الار ان فوا الار سور الار ان بلس الار ان بلس الار بلس الار دو، وهادشي غادي نقسمو على هاديك الار، وانا لقيت الإي سكوند شناهي؟ دونك الإي سكوند الإي بريم يعني لقيت الإي. هادشي اللي كاين بالنسبة للتيوريم دو سوبربوزيسيون.